حلقة خير اللي تجيكم كل خميس على قناتكم المفضلة بلا تيفي. كيما كل خميس عندنا حكاية جدد، قصص اللي نحكيوهم عليكم ونسيو نريڨليو les problèmes تاع الناس. Bon، القصة تاع اليوم نحكيو عليها مور jingle، jingle ونعاود. عودة من جديد، bien sûr قلت لكم القصة تاع اليوم نحكيها لكم مور jingle، نحكي لكم عليها. Bon، l'histoire تاعنا احترضنا ال passé، احترضنا الواحد فكر les souvenirs تاعو وحب يبدل حياته هكذا. Bon، نستقبلوه ونشوفوا معاه. تصفيق على رضا. مرحبا بك رضا. الله يسلمك. السلام عليكم. مرحبا بك، لاباس؟ بخير؟ لاباس بخير، مليح. هنا. تفضل تفضل. رضا وحشبه شوية، تعرفوا زيد la première fois qu'il passe à la télé. الله يسلمك. أول كيفاش؟ خطرة. لاباس؟ ça va. بخير؟ كيما حب ربي. كيما الا سمعتني كنت نقول لهم باللي كاين واحد حب من ال passé تاعو حب يعيش ال futur ديالو، كاين ولا ما كاش؟ Oui. احكي لنا l'histoire تاعك وعلاش جيت exactement الحصة، تفضل. انا bon ماك على بالك انت normal بالحكاية. حكاية تحوس على بنت اللي عرفتها في الجامعة، c'est ça؟ Non، قبل الجامعة. هي اولا انا وليد la Vigerie، وهي بنت maison. Donc تقدمت ديت دارنا، راحوا شافوا، ما نقولوا زعما خطبها officiel، mais شغل شافوا كدا، يما elle était contente كدا من هيك. ومن بعد انا دخلت ال domaine تاع تجارة. Très bien. تعاملت مع واحد الناس، صرات لي شغل الحكاية هكذايا، شغل قدر الله وين طحت في السجن كما نقولوا. تسمى دخلت الحبس. رحت غلط تسمى، ما راك شايف والو. كما نقولوا انا رحت غلط وربي راه شهد على كلامي و حاجة عادية، دخلت الحبس غلطت انت ما بيدك جوزت الحبس راك صححت الغلطة ديالك، راك جوزت واش يلزم. المفيد مور الحبس انا رحت غلط وماذا بيا باش نفهمها هذيك ولا على العفسة تاع السجن هذه، نفهمها بلي رحت غلط، نحكي لها كيف صارت الحكاية و Exactement. هذا ما كان. خلاص حنايا حنستقبلوها ان شاء الله. عودة من جديد، والآن نستقبل الضيفة تاعنا سيدة أمينة. مرحبا بك سيدة أمينة. قعد مليح، معليش قعد مليح، سمحينا. تفضلي. واش راكي madame؟ Ça va؟ Ça va لاباس، وانتم لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. الحصة تاعنا تعرفيها normalement، الناس تستضيف ناس اخرين، كاين اللي باش تشكرهم، كاين اللي باش تتفكرهم. اليوم معك الضيفة تاعنا. نشكركم على الاستضافة. في بالك à peu près شكون يقدر يكون عرضك؟ ما عندي عداوة على مع حتى واحد. زعما ma sœur تاع فرنسا ولا ما على باليش، parce que ça fait bien longtemps ما شفتهاش. من العائلة ولا من الحي ولا؟ Ça dépend، aucune idée. معليش. La régie عندكم une image؟ Très bien، عندهم une image la régie. ما تقلقش يا ما تقلقش يا اخي، ما تقلقش يا اخو، ما تقلقش يا اخو، ما تخافيش، ما تقلقش يا اخو، ما تقلقش، معليش معليش، ما تقلقش، خلاص معليش، خلاص خلاص ما تقلقش، خلاص ما تقلقش. خلاص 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 خويا انت عارف، خلاص ما تقلقش روحك يا اخو، يا اخو، يا اخو، يا اخو، ما لا لا لا، خلاص تلقوني. خلاص هي. خلاص. روحي نهضر معاه. خلاص خلاص. روحي نهضر معاه. ومن بعد خلاص. خلوني نهضر معاه وكاع دخلوا روحكم. روحي. هاو يهضروا معاك الرجال يا. ما تهضروش معايا. هاو يهضروا معاك ما الرجال. تهضرش معايا، انا نقول لك ما تهضرش معايا. خويا الله يسلمك. اروح جيبوها. اهدر معاها في l'émission. وكاش l'émission؟ ريح خلاص، ما كاش émission خلاص. جوج تريح. خلاص خلاص، ما تقلقش روحك، ريح برك يا خو، ريح الله يسترك، ريح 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 في بلاطو ريح. ان شاء الله يا ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله. خويا معليش. ان شاء الله يا اخو. خويا. ان شاء الله يا اخو. معليش يا خويا، خويا ما على باليش انا خويا. وشنو؟ راك تحلف فيا؟ ça va شويه؟ راك مليح؟ طفله طبعا انا حنتزوج بها. يا خويا مبروك عليكم، مبروك عليكم، مبروك عليكم، الله يسهل. خلاص ما كاش l'émission والو. جوز جوز l'émission جوز. يا خو ما تزعفش يا خو، درنا caméra cachée كسرنا معاك. Les hommes, ça là, les hommes.